كتدقدقي تكون حرشه مخبوزه. خاصها وكتدقدق. تكون مخبوزه حتى المرة اخرى. تدقدق هكايا. دابا باينه. تخبز سميده، تخلطها، دير فيها شوية الملحه، تخلطها، تخبزها بالراحه، تخبزها بالراحه. شدك ماشي غادي مشكل. تخبزها بالراحه، غادي تدقدقها، تفرتتها، تفرتها بيدك هكا رقيقه. وما تتعياوش زعما هادشي؟ شحال من وحده درتو فرتتو. كنتعاونوا على وداك الشيء، ما غنعياوش. بالنسبة للمرقه غادي تنصب الدجاج ولا باش كتجي؟ بالخصوص الدجاج البلدي. اييه. والبصله مزيان. حتى الحمام سمعتها تجيبي. الثومه مزيان. الحمام. مزيان وداك الشيء، وملي كطيب وكتوجد كتخلطها. دابا كتكون بحال هكا هي غليظه، كتقرضوها بحال هكا شويه. بيضة شويه، كنديرها رقيقه هكا. وملي كيطيب الخليط ديرها. باش تصاوبوا المرقه ديالها؟ زهره فكرتني بعمتي مسكينه، الله يرحمها. الدجاج، لا كان دجاج بلدي احسن، دجاج بلدي ولا الحمام تجي زوينه. وملي غادي طيب وداك الشيء كتحيد داك الدجاج وكتديرها في الكوكوط. شنو؟ البصله، كتحتاج البصله، كتحتاج الحلبه. الحلبه، الثومه. وما كتجيش قاصحة في الماكلة ملي كتاكليها؟ كتطبخ في الكوكوط وكتكب، انت تطبخ كتحطها عاد. وهاد المنطقة ديالكم هي اللي معروفة بهاد المنطقة تاع الغرب. المنطقه. الغرباوه هما المشنوعين. هما أصحاب المدوسة. في الحرشه، في البغرير وكل شيء اللي بغيتي. هاكا كقولي لي. لا لا، دابا هذا غير، دابا هذه غير البدايه. البدايه، وملي تتحط انت كتحط هذاك الدجاج فوق منها. مشيت معاهم للجامع باش قلت كنهضروا عليه وداك الشيء. كلشي يتكمش وما نمشي نهضرش على المدوسه كنروح للجامع. قريتي في الجامع؟ في الجامع، ايه. راه ما ديما نساك، راك تبارك الله عليك. قريت. دابا شحال في عمرك انت؟ عمري من 60 فوق. 60 فوق. 60 فوق اخويا، رانا يا بوليدي وليداتو داكشي، ماشي صغيره رانا يا. تبارك الله، الله تبارك يخليهم. الله. الحمد لله، اللهم لك الحمد، عندنا ربي شكرناه على الصحيحة والعوينات. هذا ما كان. هذا ما كان. الصحة هي كل شيء. إيه. ودابا هادي باش تديروها بالمناسبات ولا هكا كترشق لكم كديروها؟ لا، ملي كنشهاوها وكنبغيوها كنديروها. ولكن كاينه واحد المناسبة. كاينه واحد المناسبة ديال النفسه. ديال النفسه ملي كتولد وداك الشيء. وعلاش؟ هذه هي تيقول لك صيفط الكاكا للنفسه. كيجمعوا العيالات، يعيطوا عليهم وكيديروها، كاين اللي كيزوقها بالبيض وبالحلوى بداك الشيء زوين. والكاشيره كنصايبها راسنا. وكي تديروا تصاوبوا هاد الكاش؟ بالكبده وداك الشيء، بالكبده وبالعشوب كلشي تيكون فيها. ايوا ملي كتصايب كطيب، كتقر الطريفات بحال الكاسير نيت، كتحط هكا الجناب، دير البيض هكا مع الجناب وداك الشيء وكتوجد. شهية زوينه، ماكله زوينة تاع الغرباوه. علاش كديروها النفيسة بالضبط؟ زعما شنو؟ هذيك هي الماكلة تاع النفيسه، حنا عندنا الغرب. كاينه شي كتعاونها تكون فيها شي مواد يعني. زوينة زوينه، لذيذة وزوينه. راه كاين شي بلايص اخرى ما تعرفوهاش، يعرفوا حتى التفرتيت شنو، تيقول لك شنو هو. تفرتيت، دابا هذا كيتسمى تفرتيت. هذا تفرتيت تنفرتوها. كنوجدوها. وفيه تماره، زعما ماشي ساهل هذا الشيء. تماره ديال التفرتيت. وكاينه واحدة اخرى كدار ديال الملوي، ساهله. هذيك تاع الملوي، هذيك سهلة شوية في التفرتيت، هذيك كتنصب ثاني مزيان بالبصله مزيان، بالدجاج ثاني، بهذا نفس المشكل بحالها. نفس الروا. نفس الطريقة ديال نفس الروا. الحرشه. تيتبدل على الحرشه مع الملوي. تبدل على الحرشه مع الملوي. الله يعطيكم الصحه، شي زين. غنشوفوا حتى كتسالي في الاخر ونشوف كتجي. تالي ملي غتسقى وداك الشيء وعاد غتشوف الطريقة ديالك كي دايره. ايوا ديك الساعة نحطها لكم بالصحة والراحة والشهيه طيبه، والجميع والجمهور الكريم. جميع الكريم. اللي متبعنا وكيتفرج فينا. من بعد تندوزو للمرحلة ديال التسقيه، وهي تنديرو المرقه تسخن، من بعد عاد كنديرو فيها هاد الفرتيت هذا اللي جا كما تتشوفوه هو هذا، تنحطوه في الكوكوط يطبخ باش كترطاب لينا هاد الحرشه. يلا حطيت الفرتيت. وقيتي هاي الصيف. ندير المونتاج غيبقى كلشي. دابا المرحلة ديال نديرو التفرتيت في المرقه. ها. تبارك الله على العيشة. يبارك فيك، بالصحة والراحة. يعطيك الصحه. ماما، ماما، جاتكم. هكا تبقى عملية ديال التحراك. نساجم. باش كتنسجم وتترطاب. صافي كتبقى هكا حتى تطبخ. ملي كطبخ غادي نوريكم طبق التقديم. الطريقة شوفيها هاي عبلو. تتشهي قصعة واش من قصعة. تبارك الله عليك العيش. العيشة راه مختصة في الطبخ ديال دابا تنديروها مدوسة. هكا، خاصنا نرويوها. ها هي. انا غادي ما نهضرش، ندير كلشي كلمة. ومن بعد تنحط الدجاج فوق في الوسط، وتزيين كيبقى اختياري. الا بغيتي تزينو بالكاشير، البيض مسلوق، شوية الحلوى، ولكن غالبا داكشي ما كيدار غير في المناسبات. اما حنا طبق عادي غير الغدا ما تنديروش الكاشير، كنديرو غير الدجاج، كنكتفيو بالدجاج فقط. دير نقيطه الزيت. زيت البلدية حتى هي اختيارية. الا بغيتو تزيدوا واحد الخويط ديال الزيت البلدية كيزيدها واحد المذاق لذيذ. وكنخليو شوية الروا جانبا، الا بغى شي واحد الروا كيزيد، حيت هي كتنشف دغيا. ماما كيف الفوطة؟ كيف الفوطة؟ دير الريوس تاع الثومه. بالنسبة للثومه كنديروها هكا صاينه باش اللي بغا كياخذ، كتجي زوينة. وهذا هو الطبق النهائي، وشهيه طيبة للجميع، بصحة والراحة.